السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى تكونوا في اتم الصحة والعافية وانتم كتشاهدوا لا فيديو ديال اليوم. مرحبا بكم في قناة شهوات مع جيهان. وصفتنا اليوم ان شاء الله فغادي نشارك معكم واحد مولاتي كيكة اللي رائعة وفعلا تستحق التجربة. غادي نحضرها معكم غير بيضة وحدة، وكتجي البنات مشكلطة ومعلكة من الداخل، كتجي بنينة ولذيذة بزاف بزاف. الا كانت هذه اول مره كتزوروا القناه فما تنساوش تشتركوا في القناه، تفعلوا جرس التنبيهات باش دائما توصلوا بالجديد. وكذلك البنات ما تنساونيش من اللايكات ديالكم الا عجبتكم الوصفه، وكذلك شي تعليق زوين ولو غير قليل. بلا ما نطول عليكم نخليكم تكتشفوا معايا المقادير وطريقه تحضير لهاد الكيكه هذه اللي كتجي اكثر من رائعه. فغادي نبداو على بركه الله. فغادي نحتاجوا واحد البيضة، يعني بيضة واحدة، من الأفضل تكون في درجة حرارة المطبخ باش الكيكة تجيكم زوينة وتجيكم هكا عالية. ضروري البيض تخرجوه من قبل من الثلاجة وخدموا به. قبيصة ديال الملح لتعديل الذوق، وغادي نحتاج غير نص كاس ديال السكر سنيدة اولا سكر حبيبات. نحتاج غير نص كاس صافي. الله يجعل البركه باش الكيكه ديالي من بعد راها كنزيد لها بعض الاضافات اخرى وكتجيني الكيكه ديالي هي هذيك. كنخدم مزيان هكا بالباتور. ممكن ديروا كل شيء في الخلاط الكهربائي اولا تخدموا بالخلاط اليدوي، ماشي مشكل. صافي غادي نطرب مزيان البيض مع داك السكر، يعني حتى نحس بلي انا داك السكر داب ليا مع البيض وتبدل اللون ديالو ولا بحال هكا كيف ما كتلاحظوا معايا، يعني كتغير اللون ديالو. من بعد غادي نحتاج نص كاس ديال الزيت اللي غادي نبقى نضيفو على عده دفعات، ومن بعد غادي نبقى نخلط. صافي هنا كيف ما لاحظتوا معايا غادي نخدم مزيان هاد البيض والسكر. من بعد غادي نحتاج كاس ديال الحليب اللي تيكون دافي مع واحد معلقه صغيره ديال القهوه السريعه الذوبان. كتجي الكيكه رائعه بمذاق القهوه. المهم كنتاكد بلي حبيبات ديال القهوه دابوا ليا مع الحليب. هنا الحليب البنات ما يكونش سخون بزاف، يكون غير دافي، غير واحد شويه. هنا صافي غادي نفرغ القهوه ديالي كامله وغادي نخلط مزيان بالباطور. ومن بعد غادي نضيف الكاكاو. هنا ضفت كيس اولا كيس من الكاكاو المر، وغادي نزيد معاه واحد المعلقه كبيره مع معلقه صغيره عامره مزيان من الكاكاو المر ديال العبار. الا كان عندكم 2 اكياس ديروا 2 اكياس ديال الكاكاو المر. انا كان عندي متوفر غير واحد، درت غير واحد وكملت بديال العبار. صافي غادي نخدم مزيان بالباتور. ومن بعد غادي نبدا نضيف الدقيق. هنا بالنسبه للدقيق راه عندي مغربل، هنا كنقيسو معاكم مباشره هكا يعني بقياس كاس العنبه. ضفت الكاس الاول ديال الدقيق الابيض وغادي نزيد معاه 2 اكياس من خميره الحلويات اللي الوزن ديالهم 16 غرام، اللي بطبيعه الحال حتى هو كنغربلو. كنخلط مزيان غير بالفوي اولا بالخلاط اليدوي. نحاولوا اننا نخدموه مزيان مع بعض بهذا الشكل هذا. ومن بعد غادي نزيد الكاس الثاني ديال الدقيق. كيف ما قلت لكم الدقيق يكون مغربل. صافي هنايا الخليط شويه مازال خصو، فغادي نعمر واحد نص كاس واحد اخر ديال الدقيق، ولكن ما غاديش نستعملو كامل، غادي نستعمل تقريبا واحد المعلقه كبيره ديال الدقيق. صافي بهذا الشكل هذا. كيف ما كتعرفوا الخليط ديال الكاكاو شويه كيكون ثقيل، يعني ضفنا في الاول داك الكاكاو. يعني لما كنتوش غادي ديروا يعني الكيكه ديالكم بالكاكاو، فداك الشيء اللي درناه بالكاكاو غادي تعوضوه بالدقيق. من بعد درنا واحد المعلقه كبيره ديال عصير ديال الليمون الحامض. ممكن تستغناو عليه وديروا الخل. الدور ديال الحامض هنا كيخلي الكيكه كتجيكم مفشفشه وخفيفه وزوينه بزاف. هنا عندي هاد المول هذا اللي كيتحل من الجناب، دهنته بالزبده ورشيت عليه الدقيق ودرته في المجمد يعني قبل ما نوجد الكيكه ديالي. صافي هنا كنفرغ الخليط ديالي كامل بهذه الطريقه هذه، وغادي ندخلو للفران على درجه حراره 170.
يعني تا هكا طيب ليا الكيكه، وعاد داك الساعات نوجدوا صلصه الشوكولا اللي غنحتاجو كاس ديال الحليب، معلقه كبيره مع مرش ديال السكر، معلقه صغيره قهوه سريعه الذوبان، تقريبا واحد المعلقه كبيره ديال المايزينا اولا نشا الذره، معلقه صغيره ديال الكاكاو المر، قبيصه ديال الملح، واحد الطريف صغير اولا واحد المعلقه صغيره ديال الزبده. من فوق البوطه ضروري نديروها العافيه مهيله مع التحريك المستمر حتى كيعقد، وكنزيد له هكا تقريبا واحد 4 ديال القطع ديال الشوكولاته السوداء. هنا الكيكه كيف ما كتشوفوا معايا هي بارده عندي واجده، هي هذيك شوفوا تبارك الله كتجي عاليه. كناخذ هاد اللعيبه هكا، يا اما كتاخذوها باش كنديروا حفيرات اللي هما ما يكونوش صغار بزاف وما يكونوش كبار، يعني ممكن تاخذوا غير ديال الجراره ديال الشباكيه ولا ديال البيتزا، اي حاجه عندكم كنديروا هكا تقيبات بهذا الشكل هذا، باش غادي نعمروهم بصلصه الكراميل اللي حضرتها غير في المنزل. بالنسبه للمقادير ديالها فانا ضفت غير كاس الا ربع من سكر سنيده اللي مع قبيصه ديال الملح، وذوبتهم هكا في واحد الكاسرون اولا في مقيله حتى كيذوب داك السكر مزيان مزيان. من بعد كنضيف ليها واحد المعلقه كبيره ديال الزبده مع كاس الا ربع ديال الماء اللي تيكون سخون مع 2 معالق كبار ديال النشا، وكنخليه حتى كيعقد، وكنزيد له تقريبا واحد 5 القطع ديال الشوكولاته البيضاء. وصافي هذا ما كان. الا بغيتوا الوصفه خليوها ليا في الكومونتير ان شاء الله ندير لكم فيديو بوحدو. وهنا من بعد كنفرغ داك الصلصه اللي كتكون سخونه بطبيعه الحال، صلصه ديال الشوكولاته اللي كتجي بنينه ولذيذه بزاف بزاف. كنخليو الكيكه ديالنا حتى كتبرد، وكنزينوها. انا زينتها غير بفرميسين الشكلاط، ممكن تاخذوا الشكلاط عادي وتحكوه هكا فوق منه اولا تزينوه باي حاجه عندكم، فراه كيجي معتبر. كنخليو الكيكه ديالنا حتى كتبرد مزيان مزيان، وكنقدموها بالصحه والراحه، فالصراحه كتجي رائعه، كتجي يعني مزيج ما بين الشكلاط والكراميل. وكيف ما لاحظتوا معايا كيكه غير بيضه وحده تبارك الله كتجي غزاله مشكلطه وبالكراميل من اروع ما يكون. نتمنى ان الاقتراح ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا باللايكات والتشجيعات ديالكم اللي كتزيد تحفزني وتشجعني نحط لكم المزيد من الوصفات. شكرا لكم بزاف بزاف على حسن المتابعه، وكنتمنى من قلبي انكم تجربوا هذه الكيكه حيتاش فعلا تستحق التجربه، كتجي بنينه ولذيذه بزاف بزاف. وكانت هذه الوصفه ديالنا ديال اليوم. نتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديده في فيديو جديد. خليتكم على خير، بسلام عليكم.